هاي دخل من تما. هذه هي الدخلة ديال الدار بالنسبة لدار جديدة. هذا هو الصالون. بالنسبة للصالون كبير. هو الصالون. بالنسبة لهنايا هاد التقشير هذايا ما كاينش عندهم ديال السطح، يلاه داروه باش هاد الصباغة تقشرت. بالنسبة المهم العمارة كتسمى جديدة. هذا عند الباتيو من هنا. المهم الدار هي هادي. المهم هذا هو الصالون. هذا كتريح. هذا المراح. الا بغيت تلاقى الصالون مرة واحدة كطرقو. المهم دار كبيرة، مساحة 70 متر. هنا المحل. المهم البوالي ما مركبين شي، ربما يجي الفيديو مظلم شوية حيت البوالي ما مركبين شي. محل كبير. عندي محل السرجم ديالو شاري. هذا هو المحل. محل كبير يعني فيه جوج الكامات وبلاصة الماريو. المهم محل كبير، مساحة ديال 70 متر كما قلت لكم. هذا محل واحد آخر. دار مسطوحة، خصنا غير السقف تعاود له بالصباغة. الدار كما كتشوفو كطلع الشارع، هذا الشارع ديالو. طونوبيل في الباب، كلشي في الباب. الدار هي هادي كما يعني دار كبيرة، المواحل فيها كبارين. خرجو من هاد المحل. هذه الكوزينة. هذه الكوزينة ديالو. الكوزينة تاعي كطلع الشارع. الباركو، الشوبة عندها هنا في الباركو كما كتشوفو، إطلالة فيها مزيانة من الباركو. هذا هو الباركو، الطوموبيل في الباب. بالنسبة للدار جات في هريرة، قريبة للبلدية ديال مارتيل، مساحة 70 متر بالماء والضوء ديالها. بالنسبة للطابق، الطابق الرابع. بالنسبة للبني، بني جديد. لا لا ما كيتفرجش شي لا شا لا ما نطلعوا للسطح. هذه جبرة مسكنة هذه قام.